الاصل هو الراجل هو الذي يقود في الفراش. دابا تنهضر دابا على الفراش، الاصل هو الذي يقود. دابا المشكل اللي كاين هو انه في هذا الوقت اللي حنا عايشين فيه ولات المراة، كيفاش نعبر عليها، ولات المراة صعيبة شوية، ولات المراة صعيبة شوية. المراة دخلات لل domaine ديال الرجال، ولات تدير ادوار ديال الراجل كلاسيكية ديال الراجل، ولات تديرها المراة. ولات بحال اللي تقول، ما بغيتش نقول هذه العبارة باش ما تفهمش غلط، ولكن بحال اللي تقادوا الكتاف، بحال اللي تقادوا الكتاف، يعني ولات تتلعب في ال domaine ديال الراجل. هاد المسالة هادي ولات تتاثر على الراجل، ولات تتحسس الراجل بانه بحال اللي تدير ليه شوية ديال التحفظ، يعني يقدر انه يتستريسا، يقدر انه يتخلع شوية، يقدر شوية ولا ما تيزعمش انه يقود، ما تيزعمش. وهي خطا، هذا راه خطا، لان الراجل خصو يقود في الفراش، ما خصو يقود في الفراش. انت كامراة مثلا الا شتي واحد الراجل بحال هكا، راه ماشي انه هو بطبعه ماشي قائد، هو راه بطبعه قائد، يعني حيوانيا قائد. انت خاصك تشجعيه، انت عارفه كيفاش تشجعيه، راه ماشي صعيبة زعما. انت تقدري تاخدي بيديه، تقدري تكومونيكي معاه، ماشي ديما بالهضره تيكومونيكي الواحد، كاينه لغة الجسد. تقدري تدعميه وكوني متاكدة انك تقدري ترجعيه لطبيعته، لان هذيك الطبيعة راه كاين، راه فيه، راه غير ما قادرش يخرجها. stress، خوف، تحفظ، بزاف ديال الامور. واش كاينين رجال passifs؟ كاينين، mais هذا الاستثناء، كاينين mais استثناء. هذا القاعدة، اغلبية الساحقة ديال الرجال ماشي passifs، هما اللي تيقودوا في الفراش. وخاص الراجل هو اللي يقود في الفراش، خاص ضروري، هذاك الدور ديالك، ما راه ماشي الدور ديال المراة، الدور ديالك. bien sûr المراة ما خاصهاش تفرق، تحل رجليها وتتكى بحال البطانة تما وتسنى الراجل يدير كلشي، حتى هي خاصها تشارك في العملية. ولكن القيادة، يعني ال leader، خاصو يكون هو اللي بحال تقول هو المنتج ولا المخرج، هو المخرج ديال الفيلم، هو الراجل هو المخرج، وهي بطلة في الفيلم معاه، ولكن هو المخرج.